والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أبارك لكل المشاهدين والمستمعين الذين يتابعون الآن في هذا البث. أبارك لهم هذا اليوم الفضيل، اليوم المبارك، يوم الله المشهود. هذا اليوم يوم عرفة، الذي يعرف فيه الإنسان نفسه، ويعرف فيه ربه، ويعرف فيه ذاته، ويعرف فيه دوره، ويعرف فيه مكانته. هذا اليوم الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: الحج عرفة، إشارة إلى أن قيمة الحج في حقيقته لا تتحقق إلا من خلال هذا اليوم. والوقوف بعرفة ليس الوقوف للإنسان بجسده، وإنما هو وقوف بقلبه، إنما هو وقوف بعقله، إنما هو وقوف بذاته، بكل حياته. يستطيع الإنسان أن يحدد في هذا اليوم هذه القيمة وهذه المكانة. فأنا أسعد لكل المستمعين وكل المشاهدين الذين يتابعون الآن في هذا البث المباشر، والذي نسجله لإخواننا في مشروع كالشمس للدنيا، الذي يقوم عليه طلب في الجامعة الأردنية. ونحن نسجل هذا البث محاولة منا لنعيش في ظلال قيمة مهمة إن شاء الله تعالى. كلنا الآن يتمنى أن يكون مع الحجاج، وكل يدعو الآن للجميع بأن يكتب الله سبحانه وتعالى لنا الحج، وكلنا يتمنى أن يعيش هذه المعاني في الأعوام القادمة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكرمنا جميعا. أحببت الحقيقة أن أتكلم في قيمة لعلني تكلمت فيها من سنوات مضت. يعني أذكر أنني سجلت برنامج في عام 2008 تحت عنوان الحج الشعوري في تقريبا 12 حلقة، وأنا أحاول الآن أن أعيد ترتيب هذه الموضوعات جميعها في هذا اللقاء السريع المباشر إن شاء الله تعالى تحت هذا العنوان: الحج الشعوري. المقصود كيف نستطيع أن نعيش هذه اللحظات وهذه الأيام بمشاعرنا وعواطفنا مع الذين أكرمه الله سبحانه وتعالى في هذا الحج، في هذا العام وفي كل عام. يمكن من يستمع إلينا الآن بعضهم كتب الله عز وجل له الحج من قبل، يمكن يكون من سيستمع إلى هذا الفيديو ممن كتب الله له الحج هذا العام، وقد يكون من يستمع إلينا الآن لم يحج بعد. نسأل الله أن يكرمنا جميعا. لكن هناك لفتات مهمة يجب أن نقف معها، وأنا أحاول أن أسرد الأمور سردا سريعا. أول شيء يجب أن ننتبه إليه ونحن نتحدث عن هذا الركن الخامس من أركان الإسلام، أننا نتحدث عن الحج. التعبير القرآني الذي جاء يتكلم عن الحج قال فيه سبحانه وتعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وأيضا جاء في قوله سبحانه وتعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق إلى آخر الآيات. ما الذي يلفت الانتباه؟ أولا أن هذا الخطاب إنما هو خطاب للناس. عجيب، لماذا يخاطب بهذا الفرع التعبدي وهذا الركن من أركان الإسلام؟ يعني الخطاب يأتي للناس عموما ولا يأتي فحسب للمؤمنين كما اعتدنا في الصلاة وفي الصيام وفي غيرها. هنا نقطة في غاية الأهمية، الإشارة إلى أن هذا الركن لأهميته ولدوره الذي يحققه، فإن الخطاب جاء للناس ولم يأتي للمؤمنين فحسب. هذا يدعونا لأن نعرف ما هي قيمة الحج والتي ترتبط هذه العبادة بالكعبة. يعني احنا في عندنا الصلاة ممكن نصليها في أي وقت وفي أي زمان وفي أي مكان، لكن الحج له أوقات معينة وله مكان معين وله أعمال مخصوصة. هذه ماذا قال الله سبحانه وتعالى فيها الكعبة: جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. لاحظوا، قياما للناس وليس قياما للمؤمنين. هذه المعاني يجب أن نستشعرها، وأول ما ينبغي أن نستشعره في حجنا الشعوري أننا نتكلم عن قيمة إنسانية، عن تظاهرة عالمية، عن معنى حضاري ومعنى إنساني عميق يجب أن نعرفه ويجب أن نعلمه. هذا هو المعنى الأول الذي ينبغي أن ندركه في قيمة الحج. هذا يدخلنا إلى النقطة الثانية، وهو ما معنى الحج؟ الحج في اللغة معناه القصد، معناه القصد، هكذا معنى الحج. سبحان الله أن تسمى هذه العبادة بعبادة الحج أي القصد. وفي كل أعمالنا يجب أن يكون لنا قصد، في كل أعمالنا يجب أن يكون عندنا نية، يجب أن يكون نيتنا حاضرة ومقاصدنا حاضرة. لكن أن تخص هذه العبادة بهذا العنوان هذا إشارة إلى قيمتها وأهميتها.
النبي عليه الصلاة والسلام لم يتلفظ في عبادة معينة بنية مخصوصة كما تلفظ بالحج. الحج هو العبادة الوحيدة التي تلفظ فيها النبي صلى الله عليه وسلم بالنية. إشارة إلى ماذا؟ أن هذا الحج الذي هو التظاهرة الإنسانية والخطاب الإنساني الذي يمثل حياة الإنسان عموما ومصير الإنسان وطبيعة حياة الإنسان ووجود الإنسان، جاء ليقول لك فيه معناه القصد. يعني حياتك ينبغي أن تكون لها مقصد، لها غاية. أي واحد من الآن لو سأل نفسه ما هي مقصد حياته، ما قيمة حياته، ما الشيء الذي يتمناه، ما الشيء الذي يطلبه، الحج يعلمك هذا. ولذلك ما دام حياتك لها قصد فينبغي أن تكون نيتك حاضرة، وأن تستحضر هدف هذه الحياة التي أنت خلقت لأجلها. إذا هل نحن نستشعر هذا المعنى؟ هذه رسالة لكل الإنسانية. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. أنت لك هدف وقيمة في هذه الحياة. إذا هذا المعنى الثاني في الحج. أنا حاطي معاني سريعة، سامحوني، تترتب ثالث رابع خامس، مو مشكلة. اللي بعدها مباشرة، لاحظوا أنه جميع الناس يأتوا من كل الأماكن، يأتون من كل فج عميق. المجيء من كل هذه الأماكن إلى مكان محدد وإلى موضع محدد. يأتي الناس ويجتمعون من أطراف الأرض إلى أن يصلوا إلى الكعبة. لكن قبل أن يصلوا لابد أن يمروا بمواقيت. هذه المواقيت محددة، لو نظرنا إليها نجد أنها تشكل مدارا إهليجيا حول الكعبة، تماما مثل مدار هذا الكون الذي كله خاضع لله وكله يسبح بحمد الله. هؤلاء الذين يأتون من كل مكان يأتون إلى الكعبة من هذه المدارات التي تشكل هذا المدار كما قلنا الإهليجي الذي يربط الإنسان بمدارات الكون، مدارات الوجود. كل الكون يدور، كل العالم يدور. نحن ندور حول ماذا؟ ما القيمة التي ندور حولها وما المعنى الذي ندور حوله؟ لابد أن نجتمع إلى مكان واحد، كلنا يتوجه إلى مكان واحد. الكون كله خاضع لله، الكون كله ملب لله سبحانه وتعالى، الكون كله مجتمع حول قيمة التسبيح لله سبحانه وتعالى. أنت جزء من هذا الكون، فينبغي أن تكون مسبحا معه وتعيش معه. طيب نأتي جميعا. هناك عند المواقيت ينبغي أن نحرم. ما قيمة الإحرام وما أهمية الإحرام؟ كثير من الناس الذين يتكلمون في أمر الإحرام يقولون يتزهد الإنسان من لباس الدنيا وينتزع عنه لباس الدنيا. كلام جميل. المرأة تبقى في سترها لكنها تعلن إحرامها. الرجل يلبس هذا اللباس الأبيض الذي يكون من قطعتين اثنتين، لكنه يذكرنا بمعاني كثيرة، بمعاني الزهد، بمعاني التجرد عن الدنيا، بمعاني النظر إلى الآخرة والعيش في الدنيا أيضا بميزان الآخرة. لأن المسلم يتقن فن صناعة الحياة الدنيا، يكون لحياته مقصد وغاية، لكنه لا ينسى بذلك الآخرة. كما أنه إذ يعيش قيمة الآخرة توجه حياته ويكون لها ميزان، لا يغفله ذلك عن قيمة أن يعمر الحياة الدنيا. لكن هذا التجرد يعطيه كيف ينبغي أن يكون ميزانه ميزانا منضبطا. هذه الأشياء التي نحن نلبسها ونتجرد فيها من كل معاني الدنيا نريد أن نوحد فيها مشاعرنا وعواطفنا. فإذا لبسنا الإحرام بدأنا الآن بالتلبية وبدأنا بالتكبير والتهليل، كلنا يلهج إلى الله سبحانه وتعالى. نصل إلى مكة، هناك نبدأ بالطواف. طبعا أنا أعلم أنه في تفصيلات في الحج، الحج القارن، الحج المفرد، الحج المتمتع، وأفضل أنواع الحج التمتع، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم في أنه لو كتب الله له الحج كيف أنه سيحج متمتعا. لماذا؟ لأنه رحلة الحج تمثل رحلة الحياة. فلما الإنسان يعتمر ثم يفك إحرامه ثم يحرم في اليوم الثامن كأنما تمثل له مسيرة الحياة ومسيرة الآخرة، كما سنبين إن شاء الله تعالى. العمرة مسيرة الحياة، ثم مسيرة الحج من يوم الثامن تمثل له مسيرة الآخرة في الانتقال في الأماكن التي يذهب إليها والأعمال التي يقوم بها. طيب عندما يصل إلى مكة أول ما يبدأ بالطواف. يبدأ من عند الحجر الأسعد. يمكن واحد يقول لي طيب لماذا هذا الحجر الأسود أو الحجر الأسعد؟ وعمر رضي الله عنه قال لما كان يقبل الحجر الأسود كان يقول والله إني لأعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. اسمع ابن عباس ماذا يقول له؟ يقول ما أدراك أنه لا يضر ولا ينفع، لقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الحجر الأسود ياقوتة من يواقيت الجنة سودتها خطايا البشر، يأتي يوم القيامة كجبل أحد يشهد لكل من استلمه.
هذا كلام عجيب، ما بيقوله ابن عباس من نفسه، هذا سمعه من الرسول صلى الله عليه وسلم لأنه من علم الغيب. هذا المعنى الذي أنا أريد أن نستشعره. نحن بالمناسبة حتى نكون واضحين، نحن نقوم بهذه الأعمال ونحن نسلم أن هذا إيمان لله، الله أمرنا بذلك، هو منعنا من عبادة الأوثان والأصنام، لكنه أمرنا أن نعبده، فكلف أنفسنا بعبادة. قد يشك البعض يقول لك طب أنا بروح بقبل الحجر الأسود، طب أنا أطوف حول حجارة، طب ما الذي أفرق؟ لا، الفرق كبير جدا، أنك هنا تنفذ هذا بأمر الله عز وجل، عرفت حكمته أو لم تعرف حكمته، فإن عرفت الحكمة فعلت أكثر. إذا أنت تعلم أن الحجر الأسود هذا ياقوت من يواقيت البشر سودتها خطايا البشر، تعلم أنه يأتي يوم القيامة كجبل أحد يشهد لكل من استلمه. يعني بالتقنية العلمية الحديثة، كيف الجهاز الكاشف الممر من قدامه واحد في بصمة بيعرف بزمر بيعطي أنه هذا سجل التشريفات الربانية يوم القيامة هو الحجر الأسود. كل اللي بمر من قدامه بيعطي إشارة أنه هذا زار بيتك يا رب في الدنيا. يمين الله في الأرض، هذا الحجر الأسود. أنت لما بتأشر الحجر الأسود أو تلمس الحجر الأسود كأنما لمست يد الله سبحانه وتعالى وصافحت يد الله. طبعا معنى مجازي ومعنى معنوي، لكن الإحساس فيه هو الذي ينبغي أن يصل إلينا. في الفحوصات التي عملوها للحجر الأسود في قطعة صغيرة أخذوها منه قد الحمصة، بيقولوا انه هو يعني له خصائص، وفعلا اكتشفوا انه خصائصه ليست كخصائص الحجار الموجوده على الارض ولا النيازك التي تنزل. يعني درجه الحراره، قضيه الطفو على الماء، ثم الاشعاعات التي تنطلق منه، 7 إشعاعات، كل اشعاع قادر ان يخترق عشرات الالاف من الاشخاص. انظر كيف انت في الشوط الاول اشعاع، الشوط الثاني 7 أشواط وانت تلف. هذا الاشعاع ما تأثيره وما أثره؟ أنت تسلم بذلك معنويا، لكن أيضا حتى ماديا له تأثيره عليك. تبدأ من الحجر الأسود فيخترق بهذا الشعاع هذا الحجم الكبير. طب السؤال الثاني، نحن نبدأ بالطواف. لماذا الطواف؟ ولماذا 7 أشواط؟ ولماذا الطواف يساري وليس يمينيا؟ سبحان الله، أشياء عجيبة جدا. 7 هذا رقم اختاره الله سبحانه وتعالى، وهو رقم من الأرقام التي لها تأثيرها وثقافتنا عندنا في ديننا، في 7 سماوات، في 7 أراضين، 7 آيات الفاتحة، كل هذه المعاني الكثيرة التي نحن نعرفها. هذا المعنى بيجعلك إنسان منسجم مع خطاب الله سبحانه وتعالى، مؤمن بهذا الخطاب الرباني، الخطاب الإلهي. ثم تبدأ أنت بالطوفان اليساري. بالمناسبة الطوفان اليساري كل الكون يطوف طوفان يساري. الخلية، لو أخذت النواة، لو أخذت الذرة، المجرات، الكواكب، الشمس، القمر، كل طوافها طواف يساري. الشيء الوحيد اللي بيطوف طواف يميني اللي هو الساعة، كأنه الساعة اللي بتعد لك الوقت، تقول لك أنت كل ما تتقدم في طوفانك الطبيعي كلما عدك الوقت عكسيا، يأكل منك الوقت. طبعا مين اللي صنع الساعة تدور هذا الدوران؟ لو شاء أن يصنعها دوران يساري لا صنعها، لكن الله سبحانه وتعالى وفق الإنسانية لأن تصنعها بهذا الشكل، تعبيرا عن الوقت وتعبيرا عن الزمن. لكن المهم أن تشعر وأنت تطوف بهذا الإحساس. هذا بالمناسبة كما يقول الأطباء يعيد تنشيط الجسم. وقديش نحن ناس شفناهم كانوا ذاهبين وتعبانين للحج، ومع ذلك مع الطواف ومع غيره يبدأ يتنشط ويبدأ يتجدد فيه، لأنه هذا الطواف بينشط عندك هذا الشيء مع وجودك في هذا المكان الطيب المبارك. وبالمناسبة الذي يموت يتوقف دوران الخلية في جسده، ثم تبدأ طوافا يمينيا. لذلك علماء التشريح يستطيعوا أن يحددوا تاريخ الوفاة وزمن الوفاة بالدقيقة وبالثانية. بيبدأوا يحسبوا كيف بدأ العد العكسي في هذه الخلية أو الدوران العكسي. بيقولوا إنه يعني الذي يموت من الشهداء الذين يحفظ الله عز وجل أجسادهم يتوقف عندهم الدوران فلا يبدأ بالدوران العكسي، لذلك الله بيحفظ أجسادهم من التآكل ومن الذوبان. لكن إذا بدأت تطوف في الخلية داخل الجسم، في الطواف داخل الخلية والدوران داخل الخلية، بيبدأ هذا الدوران اليميني، فبتبدأ الخلية تتآكل وبتبدأ إنها تفسد وبتبدأ إنها تتعفن إلى آخر ما يحدث لهذا الجسد. لاحظ هذا الانسجام في تسبيحك ودورانك في هذا الكون العجيب. طيب تنتهي من الطواف حول الكعبة، ثم تذهب لتصلي ركعتين خلف مقام إبراهيم عليه السلام في أي مكان. طب لماذا مقام إبراهيم؟ هذا المقام واسمه مقام إبراهيم، تستذكر فيه ماذا؟ تستذكر فيه الدور الذي قام فيه إبراهيم، حتى تستذكر الدور اللي أنت لازم تقوم فيه في حياتك. نحن لازم نحس بهذا المعنى، مثل ما الحاج يحس والمعتمر بحس بهذا المعنى، لازم نحس نحن فيه. نذهب مباشرة إلى الطواف بين الصفا والمروة، واسمه الطواف لأن القرآن سماه الطواف، نحن نسميه السعي. القرآن قال إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. فأنت تطوف
بين الصفا والمروة أو تسعى بين الصفا والمروة. هذه 7 أشواط. في الصفا والمروة ماذا نستذكر؟ نستذكر دور المرأة التي بها تقوم الحياة، سعيها على ابنها. نتذكر دور أمنا أم إسماعيل عليه السلام وعليه السلام، كيف أنها سعت لأن تحصل له المال، كيف كانت تركض بين الصفا وبين المروة وهي تحاول وتسعى إلى أن تجد علامة على ماء أو تستنجد بأحد. هذا الركن تقدير لدور المرأة ومكانة المرأة ودورها في الحياة، وهو تعبير عن أشواط حياتنا. نحن نبدأ من الصفوة التي تمثل الصفاء، طفولتنا، ثم نذهب إلى المروة التي تمثل المرور. هذه أسماء مقصودة يا إخواننا. الصفا إلى المروة، نبدأ مرحلة الطفولة، نمر عنها إلى مرحلة الشباب، إلى مرحلة الرجولة، إلى مرحلة الشيخوخة، إلى مرحلة الكهولة. هذه 7 أشواط حتى نمر من المروة إلى آخرتنا، إلى حياتنا. هناك تنتهي العمرة، تتحلل من العمرة. هناك تحلق شعرك أو تقصر من شعرك، تنتهي دورة الحياة التي تعرفها أنت وتحس بها وتتفاعل معها كأنما هي دورة حياة. أشواطنا هذه حتى نمر بها فنحلق شعورنا أو نحلق رؤوسنا، إشارة إلى هذا التجرد وأننا أذهبنا عن أنفسنا كل زينة. بالمناسبة ما تكلمنا عن زمزم، والنبي صلى الله عليه وسلم أمرنا وحثنا على أن نشرب من ماء زمزم ونتضلع منها حتى يعني نستشعر أننا قد شبعنا منها. ماء زمزم ماء عجيب، بئر لا ينضب كما أخبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم، وهو هزمة جبريل، يعني بجناحه ضربه فتفجر منه الماء. واليوم علميا نجد أنه يتكون، بالمناسبة الآن صار فيديوهات تسجيل مباشر الحمد لله، ما عاد هذا الكلام خفي على أحد، كيف أن الماء يتفجر في داخله من قنوات شعيرية من جبال مكة. لاحظوا الماء هذا كيف ينزل فيحصل البركة من هذه الجبال ومن هذا المكان، وهو الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم طعام طعم وشفاء سقم. نحن بنقول زمزم لما شرب له، لكن حديث النبي صلى الله عليه وسلم طعام طعم وشفاء سقم، يعني بيعطيك غذاء وبيشافيك من المرض. أبو ذر رضي الله عنه لما أسلم بقي 40 ليلة وهو يراقب النبي عليه الصلاة والسلام يقول ما شربت إلا ماء زمزم حتى سمنت. خصائص الغذائية الآن تكلموا عن 11 عنصر غذائي فيه، هذا يمثل مثل ما في السائل الأمينوس اللي في رحم المرأة من أنواع الغذاء والطعام الذي يفيد الجنين. هذا الماء خصائصه وتركيبه الذي يتماثل مع خصائص تركيب الماء في العالم، لكن له خصائص خاصة في نسب معينة في مواد التي يتكون منها أو في خصائص التي يتكون فيها من الأملاح والكالسيوم وغير ذلك، تؤدي إلى أن تعطيه هذه القيمة. فأنت تشرب من ماء زمزم حتى يعني تحس بهذا المعنى وتتكيف معه. هذه الرحلة الأولى. لكن قبل أن ننتقل إلى الرحلة الثانية من حقنا أن نسأل، يعني هذا الشيء الذي يعني يمثل أو تمثله الكعبة في المكان بواد غير ذي زرع أجرد، لون حجارتها سوداء، الحجر الأسود لونه أسود، لباسها اللون الأسود، غطاء الكعبة، الجبال اللي هي موجودة فيها. بالمناسبة راية النبي صلى الله عليه وسلم العقاب كانت الراية السوداء، والسواد مأخوذة من سودة بمعنى القوة، بمعنى الحفظ، يعني سودة بمعنى حفظة، ومنه سمي الأسد أسدا لأنه يحتفظ بفريسته، واللون الأسود لأنه يمتص الطاقة ويحتفظ بها. هذا يشكل نوع القوة، وكأن الكعبة في مكانها وجوها ودورها ووجودها تمثل القوة، القوة للالتزام، القوة للتسليم بأمر الله، القوة للمسلم، القوة للإنسان في صدق إيمانه وتوكله وعلاقته مع الله سبحانه وتعالى. طب الآن إحنا تحللنا، ننتظر إلى اليوم الثامن. اليوم الثامن نبدأ نحرم من جديد، كأنما الآن نحن في مرحلة جديدة. المرحلة الأولى مرحلة الحياة، انتقلنا فيها إلى ومررنا من حجر المروة إلى مرحلة الآخرة، نبدأ بالبرزخ وهي مرحلة حياة القبر. وحياة القبر هي حياة كما أخبرنا عنها نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم وكما أخبرنا ربنا عز وجل، لكن هذه الحياة لا نعرف كيف هي. هذه مرحلة بين الحياة الدنيا وبين الآخرة وهي حياة البرزخ، تسمى حياة البرزخ. أنت الآن تحرم من جديد في اليوم الثامن، تتوجه باتجاه عرفة، لكنك تمر بمنى، ومنى ميناء كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم، يعني ما يتمناه الإنسان. أنت في هذه المرحلة ننظر الإنسان الذي ينتقل من حياة الدنيا، ما هو إما أنه يتنعم في مرحلة القبر أو أنه يتعذب في حياة القبر قبل الحساب. لسه هذا النعيم والعذاب قبل الحساب، لأن البعض يقول لك ما هو كيف الإنسان بده يتعذب قبل الحساب؟ العذاب بعد الحساب شيء،
لكن هذا قبل الحساب. مثل ما في الدنيا الإنسان يحس بالنعمة ويحس بالعذاب والمصائب والابتلاءات، كذلك الأمر في هذه الحياة، لا نعرف كيف هي، كيف حالها، لكن هكذا الإنسان في مرحلة منى، وهي يوم واحد، يطلع بعدها مباشرة على عرفة. طب نحن نتذكر لما أهل القبور يقوموا من قبورهم قالوا كم لبثتم؟ قالوا يوما أو بعض يوم. فعلا نحن بنحسش فيها كل هذه الحياة الطويلة. نتوجه إلى عرفة. هناك الاسم عرفة، يقال العرف الشيء المرتفع، ومنه هذا المكان المرتفع. وكذلك أرض المحشر تكون أرض مرتفعة يشاهدها جميع الناس. عرفة تمثل الأرض المحشر بكل معانيها، الناس في صعيد واحد، وأشرقت الأرض بنور ربها في فترة النهار، لأنه عرفة لا تصح، يعني إذا أنت جيت على عرفة بعد المغرب بدقيقة لا يحسب لك عرفة، ولو أدركت دقيقة واحدة قبل المغرب أنت أدركت عرفة، وتحسب لك من بعد الزوال. المهم في وقت النهار ولو مكثت فيها دقيقة واحدة يحسب لك أنك أدركت الحج. هذا يمثل لك أرض المحشر، كيف نكون فيها الناس حفاة عراة غرلة، لا يعرف أحد الآخر، كيف يكونوا مختلطين، كيف يكونوا لاهجين، كيف كل هذه معاني نحن نستشعرها في عرفة. حتى في مسجد نمرة الذي سمي بهذا الاسم، والاسم لا يزال وسيبقى محفوظا من نمرة. النمرة الشيء المرقط، يعني له أكثر من شكل وله أكثر من نوع. والناس هناك في أرض المحشر ليسوا شيئا واحدا، إنما هم متعددون متنوعون. هناك في يوم عرفة يستشعر الناس هذا المعنى، فلا ينقضي ذلك اليوم إلا وينتهي، خلاص غفر الله عز وجل من غفر وقبل سبحانه وتعالى من قبل. بعد ذلك يتوجه الناس من النفرة إلى المزدلفة. لما يطلع من مزدلفة يمر في منطقة اسمها بطن عرنة، هذه قليل من الناس يمكن ينتبه لها، منطقة ضيقة ووادي ضيق يمر الناس من خلاله. ويقال عرنت الدابة إذا يعني وقعت قدمها بين الحجارة أو في الحديد ويعني سال منها الدم. ويقال عرنت الدابة أو عرن الدابة التي توضع في خطامها من أجل أن تساق فيها هذه الدابة، هذه الحديدة التي توضع في أنفها أو توضع في زمام رقبتها من أجل أن تقاد. منطقة ضيقة لكنها تذكرنا بالصراط، لأن الناس يتجاوزون من أرض المحشر إلى المزدلفة هناك، وأزلفت الجنة للمتقين في منطقة المزدلفة. لكن منطقة عرنة تمثل الصراط. وأنا أذكر لما يعني حججت وأكرمنا الله عز وجل الحج، وسمعنا عن كثير من الناس، هناك كثير من الذين يحجون إذا لم ينتبهوا إلى حجهم وإذا لم ينتبهوا إلى ما يمكن أن يكون معهم، سمعنا أناس في تلك المرحلة يفقدون حجهم، يصخب، يرفض، يجادل، يشتم، بل بعضهم وصل به أن يسب الدين والرب، بل بعضهم يقول أنا لا أريد هذه الحج. تخيلوا إلى أي مستوى، كأنما يعني نسي كل شيء. موقف صعب جدا ومنطقة ضيقة حادة حتى يخرج منها الناس، وهي إلى اليوم بهذا الشكل. يزدحم الناس في منطقة النفرة عند الخروج منها، ولعلكم شاهدتم يعني التسجيلات التي تبث الآن كيف يكون هذا الزحام وغيره. يتوجه الناس إلى مزدلفة، ثم بعد ذلك يمرون إلى منى. إذا نحن منى نمر فيها مرتين. المرة الأولى ونحن بعد انتهينا من العمرة وأحرمنا وذهبنا إلى عرفة، هذه مرحلة كما قلنا حياة البرزخ. ثم بعد عرفة وهي المرحلة الثانية التي نذهب فيها إلى منى، والتي تمثل مثل ما مثلت في المرحلة السابقة حياة البرزخ والنعيم، تمثل الآن كأنما تمثل حياة الجنة. هناك الأعمال الحج كثيرة جدا، كيف أنهم يرمون الجمرة الأولى، ثم كيف يتحللون، فيكون للحاج الحق في كل شيء إلا في العلاقة الزوجية، لأن هذه تؤجل إلى ما بعد أن ينتهي من الحج، لأن العلاقة الزوجية حتى في الجنة وفي الآخرة لها طبيعتها المختلفة عما تكون عنه في هذه الدنيا. ثم هناك يكون رمي الجمرات التي تمثل إبعادك للشيطان وإقصائك للشيطان ومحاربتك للشيطان ورمي الشيطان الذي يؤثر عليك في حياتك. نحن نتكلم باختصار كيف نستشعر هذه المعاني. ثم يكون الهدي الذي تتمثل فيه موقف إبراهيم عليه السلام وموقف إسماعيل عليه السلام أيضا، كيف لما قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين، كيف أنه جعل نفسه من الصابرين وفعلا تحقق الصبر. فلما أسلم وتله الجبين وناديناه أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا وفديناه بذبح عظيم. هناك كان الفداء لإبراهيم، نحن نستشعر هذا المعنى ونحسه. ثم ننتهي بعد ذلك إلى أن ينتهي طواف الوداع، وبعد طواف الإفاضة ثم طواف الوداع، ثم مغادرتنا أرض مكة. والتحلل الثاني طبعا الذي نتحلله يذكرنا بالتحلل الأول الذي ننتقل فيه من بعد أرض المحشر
إلى الآخرة. هذه المعاني يا إخوة يا أخوات مختصرة جدا جدا جدا، نحن لخصناها في كتيب صغير، يعني يمكن انتشر جزء منه على النت قبل ما نباشر في طباعته، وسجلنا فيها من قبل حلقات، وكل سنة عمالنا بنسجل وبنذكر فيها. الهدف منها نحن أن نعيش هذه المعاني، الهدف أن نكررها في كل وقت، ليس الهدف أن نعيشها في هذه الأيام، وإنما أن نعيشها في كل وقت من أوقاتنا، ندافع بها عن حقائق ديننا، نعرف من خلالها كيف أن الله طلب منا هذا الشيء لأجل أن يتحقق معنى الإيمان، وهو التسليم بأمر الله سبحانه وتعالى. فإن فهمنا المعاني وعرفنا دلالاتها بها ونعمت، إذا لم نعرف دلالاتها فيكفينا أن الله سبحانه وتعالى أمرنا بها، ويكفينا أن النبي صلى الله عليه وسلم فعلها وقال يعني خذوا عني مناسككم، فنحن أخذنا هذه المناسك عن النبي صلى الله عليه وسلم. ما أحوجنا الآن أن نشعر بهذا المعنى حتى نحس أنفسنا مع الحجيج، أن نحس أنفسنا بقلوبنا ومشاعرنا وعواطفنا، كأنما عندما نلبي معهم، عندما نهلل معهم، عندما نكبر معهم، عندما يذبحون نذبح نحن. غدا إن شاء الله تعالى في أول أيام النحر سيبدأ الجميع بذبح الأضاحي وغيرها. هذه المعاني الإيمانية التي توحد مشاعرنا وعواطفنا ما أحوجنا لها، لأن الحج كما قلت في بداية حديثي هذا لا يمثل عملا فرديا، إنما يمثل أداء جماعيا حضاريا إنسانيا ينبغي أن يعطي فيه المسلمون صورة صادقة عن إيمانهم، وصورة صادقة عن دينهم، وتظاهرة حقيقية كل سنة تتكرر. نعم يحج 2 مليون 3 مليون 4 مليون، لكن ما أحوجنا أن يعبر الحج عن شخصية الإسلام وشخصية المسلمين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يكرمنا وإياكم وأن يبارك جهود الجميع، وسامحونا على الاختصار وعلى الاستعجال، لكني أحببت أن يكون هذا سريعا حتى يستمع إليه من يستطيع أن يستمع إليه ويأخذ منه هذه المعاني السريعة، ثم إن شاء أن يعود بالتفصيل فليعود وليستمع وليقرأ وليناقش وليعيش هو بنفسه هذه المعاني. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.